في قديم الزمان وفي قرية صغيرة على شاطئ البحر ولدت طفلة يتيمة الأم. كانت طيبة القلب نقية الروح، تعمل بجد وتخدم أباها بإخلاص. لكن زوجة أبيها الشريرة وبناتها لم يتركن لها يوما بلا ظلم أو قسوة. طردوها من البيت، فمشت وحيدة مع كلبها على الرمال لا تدري أين تذهب، حتى وقفت أمام البحر الكبير. وهناك حدث ما لم يخطر ببال أحد. ظهرت سمكة ذهبية ناطقة ستغير مصيرها إلى الأبد. فهل كانت مجرد صدفة أم نبوءة قديمة ستتحقق؟ هيا بنا. كان يا مكان في قديم الزمان وسالف العصر والأوان، قرية صغيرة تختبئ بين زرقة البحر وخضرة التلال، كأنها لؤلؤة تتلألأ على حافة الأمواج. في أحد بيوت الصيادين، حيث يعانق صوت الموج حفيف النخيل، عاشت حليمة وزوجها رمضان حياة بسيطة يعطرها ملح البحر ورائحة الشباك المبتلة. وفي ليلة مقمرة سكنت الريح وسكتت الطيور، فأغمضت حليمة عينيها لتجد نفسها في حلم غريب. رأت بستانا مضيئا لا يعرفه البشر، وأشجارا تعانق السماء، وفي قلبه شيخ وقور بلحية بيضاء يلمع نورها مثل نجوم البحر. اقترب منها وهو يحمل طفلة كالقمر، عيناها تتلألآن بصفاء البحر عند الشروق. قال بصوت رخيم يهز أركان المكان: هذه ابنتك سعاد، ستصير ملكة لهذه البلاد من شرقها إلى غربها. احفظي الحلم ولا تخشي شيئا، فالبحر سيحميها. انتفضت حليمة من نومها وقلبها يخفق كجناحي طائر مذعور، وأيقظت رمضان لتروي له ما رأت. أشرق وجه الصياد ببصيص أمل، وضم يديها قائلا: ربما هي بشارة من السماء، لعل الله يهبنا بنتا يكون قدرها عظيما. ومع انبلاج الفجر راحت الأم تعد الأيام انتظارا لتلك القادمة الموعودة. لكن قدر الله كان يحمل فرحا ممزوجا بالدموع. فبعد أشهر قليلة وفي ليلة تعصف بها الأمواج، وضعت حليمة طفلة تشع بنور هادئ، إلا أنها فارقت الحياة مع أول صرخة من سعاد. جلس رمضان على عتبة الكوخ يحتضن مولودته، والبحر أمامه كأنه يواسيه بألحان أمواجه. سعاد، هكذا أوصتك أمك، وستكونين منارة هذا البيت مهما كانت العواصف. كبرت سعاد بين أصوات البحر وريح الشاطئ، ورافقها منذ نعومة أظافرها كلبها المرقة الوفي، صديقها وحاميها من الوحوش الصغيرة والكبيرة في الغابة القريبة. أما والدها رمضان فقد صار وحيدا بعد فقدان زوجته، يكد في الصيد ويعلم ابنته فنون البحر والشباك، ويزرع فيها حب العمل والصبر. بعد سنوات تزوج رمضان من امرأة أخرى أنجبت له سلوى وسوسن، ابنتين جميلتين، لكنهما لم تشرعا في تعلم العمل أو مهارات الحياة. كانت سلوى متعالية، تغتر بجمالها وتتخيل القصور والخدم، بينما سوسن كسولة لا تقوم إلا بالحد الأدنى من أي عمل. أما سعاد فكانت تتحمل عبء البيت كله بصبر نادر، وتساعد أبيها في البحر منذ فجر كل يوم، تنظف الشباك وتجهز الطعم وتتفقد صغار الأسماك لتعلمها الرحمة، وكأنها تتعلم من البحر دروس الحياة. رغم كل هذا لم يزل قلب زوجة أبيها يضج بالحقد والغيرة. كل يوم كانت تبتكر وسيلة لتوبيخ سعاد، حتى أصبحت حياتها اليومية مشحونة بالتحديات، بينما أخواتها تلهو وتستكين للكسل. ومع مرور الوقت صار أهل القرية يحدقون بسعاد بإعجاب، بجمالها، بحسن أخلاقها، وبحنانها على الجميع. كانوا يأتون إليها طالبين النصيحة أو بعض الأسماك الطازجة أو مجرد سماع كلمة طيبة. أما زوجة أبيها فقد وجدت في هذا الإعجاب الذي تحظى به سعاد شرارة لتغلي غيظا وحقدا يوما بعد يوم.
هذه الطفلة ستأخذ كل ما أريد لنفسي ولابنتي، كانت تقول في سرها. وعندها بدأت المؤامرة الأولى: كيف تجعل سعاد تشعر بالغربة في بيتها، كيف تجعلها تذوق طعم الظلم قبل أن يشتد الصراع حقا. حدث في يوم من أيام الصيف أن عاد الصياد رمضان من البحر وقد ملأ شباكه بصيد وفير لامع تحت الشمس كأنها كنوز صغيرة. قالت زوجته بغرور: سعاد، أسرعي وقشري السمك واغسليه ثم اطبخي لنا الطعام. ابتسمت سعاد في صمت وأخذت تعمل كما اعتادت، تغني لنفسها على نحو خافت، محاولة أن تنسي التعب وهمومها. حينما جاءها صوت غريب خافت ينبعث من مكان ما قريب. أدارت بصرها حولها فلم تر أحدا، وقالت في نفسها: ربما يكون صوت إحدى القطط التي اشتمت رائحة السمك. لكن الصوت تكرر وكان رقيقا وعذبا حتى استطاعت سعاد تحديد مصدره. كان من الإناء المملوء بالسمك. نظرت بفضول فإذا بسمكة غريبة اللون والشكل تنظر إليها بعينين تلمعان كنجوم البحر. قالت السمكة بصوت رقيق وعذب: يا سعاد، أنت فتاة طيبة وذكية. أنا ابنة ملك الأسماك. أوصاني أبي بعدم مغادرة الأعماق، لكني أحببت المغامرة. صعدت لأستمتع بنور الشمس وأتعرف على عالم الطيور والمراكب، فسبحت وعلقت في شبكة الصيد. أرجوك ساعديني لأعود إلى مملكتي، فلا شك أن أبي قلق علي. عجبت سعاد من توسل السمكة، وكانت تعرف عن قلبها الرحيم. حسنا، سأساعدك بكل سرور، لكن كيف؟ ابتسمت السمكة وقالت: حين تهب الريح الشمالية ألقيني في البحر، سيحملني التيار إلى أعماق المملكة، ولن أنسى معروفك أبدا. يوما ما ستجدينني بجانبك. انتبهت سعاد من شرودها وتساءلت: كيف تتكلم الأسماك؟ هذا والله أمر عجيب. أجابتها السمكة: للبحر أسراره، ولكل مخلوق على الأرض ما يقابله في الأعماق. وضعت سعاد السمكة في إناء مليء بالماء، وأخذت كلبها المرقط وانطلقت مسرعة إلى الشاطئ. قالت السمكة قبل أن تغادر: إذا احتجت شيئا أو كنت في ورطة صفري نحو الريح وسآتي إليك على الفور. عندها هبت ريح الشمال. ألقت سعاد بالسمكة في البحر وابتسمت وهي ترى التيار يأخذها بعيدا إلى أعماق الماء. ثم عادت مسرعة إلى البيت لتكمل عملها وهي ترتجف خوفا من افتضاح أمرها أمام زوجة أبيها. لكن الذي خافت منه قد حدث بالفعل، فقد جاءت زوجة أبيها لتتفقدها فلم تجدها، فاغتاظت وقررت الانتقام، وتسللت الشكوك إلى رأس رمضان فطلب منها أن تضربها وتحبسها. لكن سعاد حين عادت لم تظهر الخوف، بل انهمكت في تقشير وغسل السمك الذي بدأته قبل مغادرتها. دخل عليها الأب، فلما رأى اجتهادها وحرصها ذهب عنه الغضب، وابتسم قائلا: سرعي في أعداد الطعام فالوقت متأخر. وهكذا مرت الأيام، وظلت سعاد مثالا للصبر والرحمة، بينما كانت السمكة الملكية تراقبها من أعماق البحر، تنتظر اللحظة المناسبة لمكافأتها. لم يهدأ قلب زوجة الصياد على سعاد، ولم تترك فرصة إلا واستغلتها لتزرع الغضب في قلب رمضان. ففي صباح عاصف، بينما كانت سعاد منهمكة في تجهيز السمك وغسل الأواني، دخلت الزوجة بغضب مدوي والابتسامة الماكرة ترتسم على شفتيها. يا رمضان، هذه الفتاة لا تسمع كلامي، تتصرف كما تشاء، إنها تعكر صفو البيت وتستهين بعاداتنا. تقدمت سلوى وسوسن خلفها تملأهما الغيرة والغرور، وصاحتا معا: يا أبي، إنها دائما تظهرك ضعيفا أمام الناس وتجعلك تشعر بالحرج أمام الجيران. ارتبك رمضان وارتجف قلبه بين حبه لابنته وخوفه من غضب زوجته، وقال بحزن: سعاد، لا أعرف ماذا أفعل، الأمور صعبة اليوم. كانت سعاد واقفة قلبها ينبض بالخوف والدهشة، لم تصدق أن الأيام ستصل بها إلى هذا الموقف.
أبي، أنا لم أفعل شيئا، أنا فقط أعمل وأساعدك، قالت بصوت مكسور. لكن قلب رمضان الذي تمزق بين الطاعة والغضب لم يستطع مقاومتهم، فارتعش صوته وهو يقول: اذهبي يا سعاد، غادري البيت اليوم حتى تهدأ الأمور. انسابت دموع سعاد على خديها، لكن لم يكن أمامها خيار سوى الطاعة. جمعت أغراضها الصغيرة، وخلفها كلبها المرقط الوفي يتبعها وينظر إليها بعينين تقولان: لن أتركك وحدك، وسأسعى جاهدا في حمايتك ولو افتديتك بروحي أيتها الحنونة. خرجت إلى الشاطئ المظلم والليل يوشك أن يلف السماء بستار أسود. جلست على صخرة قريبة من البحر والدموع تذوب في الريح. تذكرت السمكة العجيبة التي أنقذتها من شبكة الصيد، وأخذت الصفير من جيبها وقالت بصوت خافت: أيتها الريح، دل السمكة على ندائي، ساعديني كما وعدتيني. مع أول نفخة من صفيرتها الصغيرة، نفخت فيه نغمة خفيفة، ارتج البحر وظهر بريق فضي ينطلق من الأمواج. فتطايرت الريح إلى البحر، وخرجت السمكة الملكية، عيناها تتلألأ كنجوم الليل، وقالت لها بصوت رخيم: يا سعاد الطيبة، جئت لأرد لك جميل قلبك، خذي هذه الصدفة، ستساعدك على تحقيق ما يبدو مستحيلا. مدت السمكة الصدفة، وبدأ فيها بريق غامض ينبعث منها. قالت سعاد بدهشة: ماذا أفعل بها؟ أجابتها السمكة: في الوقت المناسب فقد ضعيها على أذن من يحتاج إلى الشفاء أو يقبع في غيبوبة، وانفخي فيها وستحصل العجائب. أما الآن فاذهبي إلى قصر الملك، هناك ابن الملك الوحيد الأمير مريض لا يستيقظ منذ شهور، وستكونين سبب شفائه، وسيجزل لك العطاء ردا على صنيعك. شعرت سعاد بقشعريرة تمشي على جسدها، وابتسمت بابتسامة خافتة، إذ أدركت أن مغامرتها الحقيقية لم تبدأ بعد، وأن البحر والقدر يقودانها نحو مصيرها. وضعت الصدفة على كفها، ثم سبحت السمكة في البحر عند هبوب ريح الشمال. شاهدت التيار يحملها بعيدا، وتسللت الابتسامة إلى وجهها، مزيج من الحزن والأمل. آه يا رب، أعني. نامت سعاد على الشاطئ، افترشت الرمال، وكلبها بجانبها يحميها. مع بزوغ فجر اليوم التالي، انطلقت سعاد وهي تحمل الصدفة في كفها، وكلبها المرقط يسير بجانبها. كان الطريق طويلا وموحشا، يمر بغابات وأودية، بينما نسيم البحر العليل يهمس لها: كل خطوة تقودك نحو مصيرك. كان الطريق طويلا يقطع غابة كثيفة تتشابك فيها الأشجار وتتعالى فيها أصوات الغربان. إلى جانبها يمشي رفيقه الأمين المرقط، يرفع رأسه ويحدق في كل اتجاه، متأهبا لأي خطر. مع اقترابها من ممر ضيق تحيطه صخور وعتمة، دوى عواء حاد اخترق سكون الغابة. توقفت سعاد وقلبها يخفق كطبول الحرب. ومن بين الظلال خرج قطيع من الذئاب، عيونهم تتلألأ كالجمر، يحيطون بها من كل جانب. تراجعت سعاد خطوتين، لكن المرقط تقدم بثبات، فرش شعره وأطلق نباحا غاضبا هز المكان. قفز أول ذئب نحو سعاد، فاندفع المرقط كالسهم واصطدم به بقوة، فتدحرج الاثنان على الأرض. زمجرت الذئاب الأخرى وهاجم اثنان معا. كان المرقط يدور ويلكم بأنيابه، يقاتل بعناد أسطوري ليحمي سيدته. صرخت سعاد وهي تمسك غصنا سميكا تضرب به الأرض لتهديدهم، لكن أحد الذئاب انقض على المرقط من الخلف وغرز أنيابه في كتفه. ارتفع عواء الألم من حنجرة المرقط، لكنه واصل القتال، ينزف جرحا بليغا، حتى دفع القطيع إلى التراجع ببطء، ثم فر الذئاب إلى ظلال الغابة. وقد أدركوا أن هذا الكلب الشجاع لا يهزم. ركضت سعاد نحو رفيقها، وجلست على ركبتيها تمسح على رأسه وهي تبكي: يا وفي، يا بطل قلبي، تمسك بي، سنصل معا. نزفت دموعها فوق فرائه كأنها بلسم يخفف ألمه. مزقت طرف عباءتها ولفت جرحه بحرص، بينما يلعق يدها في صمت وعيناه تلمعان بالعهد ذاته.
لن أتركك حتى النهاية. واصلت سعاد السير وهي تحمله بين ذراعيها تارة وتدعمه ليمشي إلى جانبها تارة أخرى. وعندما ظهرت أبراج القصر من بعيد وسط أول خيوط الصباح، شعرت أن كل منهما قد اجتاز معركة ستظل محفورة في قلبها إلى الأبد، معركة الوفاء والشجاعة التي لا تقاس بثمن. وصلت أخيراً إلى بوابات القصر العالية، حيث وقف الحراس في خشوع مستغربين من قدوم فتاة ريفية وحدها. لكن بريق الصدفة في يدها جعل الحراس يتراجعون احتراماً وسمحوا لها بالدخول. في الداخل وجدت الملك شاحباً وقلقاً، وقد استنفذ كل أطبائه وحكماء المملكة في محاولة إيقاظ ابنه الوحيد الأمير الذي غاب عن الوعي منذ أشهر. قالت سعاد بصوت هادئ وواثق: أيها الملك، لدي وسيلة لإيقاظ الأمير. هذه الصدفة إذا وضعت على أذنه ونفخت فيها ستخرج النغمات التي توقظ النائمين. ابتسم الملك بحذر، لكنه كان يائسا بما فيه الكفاية ليمنحها الفرصة. افعلي كل ما تستطيعين يا ابنتي، فلن نخسر شيئا أكثر مما فقدناه. اقتربت سعاد من سرير الأمير، قلبها يخفق بقوة، ووضعت الصدفة على أذن الأمير ثم نفخت فيه نفخة خفيفة. في اللحظة نفسها تردد صوت موسيقي عذب في أرجاء الغرفة، كأن البحر يغني من أعماقه. تحركت أصابع الأمير ثم ارتعشت عينيه وفتحهما ببطء، وارتسم على وجهه الدهشة والارتياح. ارتفعت صيحات حاضرين في القصر، ودموع الملك انهمرت فرحا وهو يضم ابنه ويقبل جبينه قائلا: لقد عاد إلي، لقد عاد. نظر الأمير إلى سعاد بدهشة وإعجاب، ولم ينطق بعد، لكن نظراته كانت مليئة بالامتنان. وعرف الجميع أن الفتاة التي ظهرت بهذا الشكل البهي وبتلك الشجاعة والطيبة ليست مجرد ضيف عابر، بل هي التي سيغير حضورها حياة الأمير والمملكة كلها. ابتسمت سعاد في هدوء، وهي تعرف في قلبها أن هذا اليوم لم يكن مجرد بداية لشفاء الأمير، بل لبداية رحلة قد تجعلها تحقق حلم أمها وتغير مصيرها إلى الأبد. بعد أن فتح الأمير عينيه وارتسمت عليه علامات الحياة، امتلأ القصر بالفرح والصيحات، وبدأت الأخبار تنتشر في أرجاء المملكة عن الفتاة الشجاعة التي أنقذت ابن الملك. اقترب الملك من سعاد ويده ترتعش وهو يقول: لقد أنقذت حياة ابني، أنت ليست مجرد فتاة، بل ملاك أرسله القدر إلينا. ابتسمت سعاد بخجل وقالت: لم أفعل إلا ما يمليه علي قلبي، الرحمة والطيبة هما ما يقوداني. نظر الأمير إليها بعمق، وعرف فوراً أن هذه الفتاة الطيبة هي من ستصبح شريكة حياته. وبمرور الأيام ومع ظهور صفاتها النبيلة وحكمتها، تطورت مشاعر الأمير نحو سعاد حتى قرر أن يطلب يدها للزواج. حين تحقق الزواج لم تنس سعاد والدها رمضان، ذهبت إليه بفرح وقالت: أبي، حان الوقت لتكون بجانبي في هذا القصر، لتعيش حياة كريمة وآمنة كما تستحق. ابتسم رمضان ودموعه تنهمر وهو يحتضن ابنته. يا سعاد، لقد كسبت العالم كله بطيبتك وشجاعتك، فلن أتركك أبدا مرة أخرى. استقبله الملك والأمير بالاحترام، وجعلوه يعيش في جناح فخم داخل القصر مع كل وسائل الراحة، كتكريم له ولأفعاله الطيبة في تربيته لابنته. أما زوجة أبيها وبناتها فكانت النهاية قاسية، إذ تشردن في الطرقات بعدما أفضت مكائدهن إلى افتضاح حقدهن. وعاش رمضان حزينا على ما آل إليه مصيرهن، لكنه وجد العزاء في سعاد التي صارت ملكة محبوبة وعادلة. ومع مرور الأيام اعتادت سعاد أن تقف على شرفة القصر، الصدفة بين يديها والبحر في الأفق يذكرها بطفولتها، وتهمس: أمي، تحققت نبوءتك، أصبح الحلم حقيقة، وأصبحت الملكة التي وعدت بها، والآن أبي بجانبي، وكل شيء أصبح على ما يرام.
وهكذا صارت سعاد ملكة عظيمة لا تنسى فضل الرحمة والشجاعة، ويعيش معها والدها في سعادة، بينما الأمواج والبحر يظلان شهوداً على أن الطيب والوفاء تصنع المعجزات. جلفت سعاد على شرفة القصر، ينحني نور الغروب فوق مياه البحر البعيدة، والهواء يحمل رائحة الملح والحرية. كانت الصدفة السحرية بين يديها، تلمع بخفة وكأنها تبتسم لها، تذكرها بطفولتها وشجاعتها التي قادتها إلى هذا المصير العظيم. اقترب منها الأمير يمسك يدها برفق، وقال بابتسامة دافئة: لقد أنقذت المملكة بروحك الطيبة، وأشعلت قلبي بحبك. اليوم ليس فقط أنت زوجتي، بل شريكتي في كل شيء. ابتسمت سعاد وابتعدت للحظة عن الزخم الملكي لتنظر إلى البحر، ثم عادت لتلتفت إلى والدها رمضان الذي جلس بجانبها في جناح القصر مبتسما ومرتاحا. قالت له: أبي، الآن لم تعد وحدك، ستعيش معنا في القصر وتكون هنا مع من تحب بأمان وكرامة. دمعت عينا رمضان واحتضن ابنته بكل حنان وقال: يا سعاد، قلبك الكبير جعلك عظيمة، والحياة لم تعطي أفضل من هذه اللحظة ليكون قلبي مطمئنا. أما زوجة أبيها وبناتها فقد ضاعن في العالم الخارجي بعد أن انكشف حقدهن، بينما بقيت سعاد رمزا للرحمة والشجاعة، ملكة تحكم المملكة بعدل، تعطي الحب والكرامة لكل من حولها، وتعلم الجميع أن الطيب والشجاعة هما الطريق الحقيقي للقوة والسلطة. وفي كل مساء عندما يلمع البحر في الأفق، كانت سعاد تتذكر السمكة العجيبة والصفيرة الصغيرة التي حملت لها الأمل، وتبتسم وهي تعرف أن المعجزات تحدث دوما للقلوب الصافية. وهكذا انتهت قصة سعاد، الطفلة التي طردت من بيتها لتصبح ملكة عظيمة تجمع بين الحب والرحمة والعدالة، وتحقق حلم أمها الذي كان يوما بعيد المنال. وإذا أعجبتكم هذه القصة وترغبون بسماع المزيد من الحكايات الأسطورية والمغامرات المشوقة والقصص الهادفة، لا تنسوا أن تضغطوا على زر الاشتراك في قناة ظلال الحكايات والقصص، وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد من قصص الأبطال والممالك البعيدة، حيث الحكايات تعيش على مر الزمان.